السؤال كنت بغيتك وخليت لها ولادها. طيب السؤال، كيف استطعت أن تجعل في ابنتها خلف الهرمونات كي يكون الشعر على جلدها وهي صغيرة على وجهها؟ سهلة مهلة. كيف سهلة مهلة؟ سهلة عندنا. هذا سهلة مهلة. سهلة مهلة. سهلة مهلة. سهلة مهلة. هذاك تحل الشرب كويس تعلمك. جبتي كويس تعلمها. نعم. جبتي الشعر في وجهها. وي. نعم. سهلة مهلة. يا نادي ما تنحملهاش نادية ما تنحملهاش. يا هادي. ما تنحملهاش تشد معايا انت ما تتحملنيش. سهلة مهلة. هذه جمع العقم سهلة مهلة. هذه الإعاقة سهلة مهلة. هذه شوف الجمال سهلة مهلة. وزوينة سهلة مهلة. يعني أمر سهل جدا. نعم. القلب كل شعر. نعم نسيت هذا. كل شعر. لابد أن أؤكد على هذا الأمر الخفي العظيم. ابنتها لا زالت صغيرة ولكن كلها شعر كالكلب. فكيف استطعت أن تجعل في جسدي وبشرتي ابنة صغيرة؟ الطب حائر الآن وعاجز. كيف لها تكون كلها شعر كالكلب؟ داتها الطبيب على الراس، داتها الطبيب على الشعر، داتها الطبيب على القلب. حتى واحد قال لها ستريس، حتى واحد ما قدر يعطيها إجابة. وأنت عندك الإجابة. لأنك قلب صحيح. لأن شدت معايا الضغط ما كتحملنيش. وسميت بنتها سميتها باش نضغط عليها والو. قلت لها قتلها إذا كان عاجبها بيدك قتلها. الحمد لله. هذا حل. المرأة الدور جاي على البنات خوتها. السلالة ديالهم كلها ديالتي. نعم بالموروث. كلهم دياولي. سحرك بماذا صنع؟ سحرك الأول الذي به جئت ودخلت الأم ولمات. لا تكلم لأنه هو الأصل.